Yo yo، السلام عليكم خوت، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، واحد المنطقة جديدة اللي غنقولوا لكم من بعد. المهم معايا الاخ ديالي، ماشي الاخ ديالي، صاحبي زعما، الصديق. محمد كوستاني. خويا لاباس؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. تحية الصافي مان، الصافي مان. واحد الخرجه مسفيويه. هنا راه كاينه الظلمه، ما كيبانش مزيان. تحية الصافي مان. المهم جينا نزورو واحد المكان اللي بعيد على فالنسيا بواحد 100 كيلومتر، ونتمنى يعجبكم وغنبارطاجي معكم الخرجه كيفاش غادي دوز. المهم تحية للوالده، الوالدة قالت لي بقى دير فيديوهات، دير دخله زوينة، دير دخله ودير خرجه زوينة، بقى تقول للناس مرحبا بكم، وقول للناس عاوتاني قول لهم فاش تسالي الفيديو قول لهم السلام عليكم، تهلاو في راسكم. dédicace ليك الوالدة. اش قالت لي؟ قالت لي ما بقاش دير بحال الافلام المغربية، لا نهاية لا بداية. زعما اللور. كنجي direct كندخل في الموضوع. ضروري. عندك الصح، peace ليك الوالدة. خوت حنا دابا راه في اوكيمدن، اوكيمدن ديال اسبانيا، ياك اخي محمد؟ ياك اوكيمدن ديال اسبانيا، اوكيمدن ديال اسبانيا. والله الا بحال اوكيمدن، بحال طالع اوكيمدن. ما درتي شي حاجة، يلاه السيمون بدلوا. لا صايبي مزيان، صايبي مزيان حمار. يا سلام يا سلام على هذه المناظر، مناظر خلابة. طالعين الجبال الخوش. الخطة باهيه، حيت السبرديه. حميده استعدادات تسلق الجبال. احنا الان استعدادات تسلق الجبال. هذه ما خداماش. احنا ولاد اسفي كتمونوا على لاميك ديك السابقة بتقاسم. شنو كتقولوا لها نتوما؟ حلومه 17 راجل. استعدادات احمد. المنطقة طبيعة. هذه هي ديال الخدمة يا شيري. شوف عجبك هذاك بيت والله لا الدراري مناقشين، قال لك لا بلا ما نطلعوا. ولا جيتوا اخوتي باش ما تطلعوش؟ لا ضروري ضروري اخوتي نستكشفوا المكان هو الاول. اللي ديك الساعة نحيدوا التوني اللي هو حمراء والزرقاء، ومن بعد ان شاء الله غنضربوا واحد العومه. انا اخوتي غندخل الماء الجو برو. انا شارينا، حنا شرينا باش ندخلوا الماء. محمد واحد خيرك يقلب على الحوت، كفايله ولا سرديله اخويا. كفايله ولا سرديل. طبيعة ربيعة خويا محمد. كيزلق هادشي. اش غنديرو؟ مغامرات في الادغال. غندوزو من الماء حسن والدحنا. دوز من الماء فيه. غنتكونجلاو. سير اخويا سير جيبنا. عندك الزلق. الطريقة هي فين هي؟ الطريق سهلة ولا راه غارقة تما، هادي سهلة. كله وطريقه، كله وش طريقه، كله وش طريقه. شو هادو من دايزين تبعوهم. زليقه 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 زليقه. وا سلام يا سلام. شغل ما كبير. غنخلي الفيديو. ما كترعب. انا غندير لكم واحد الفيديو top. وا لا منظر كلشي كبير. وا جميل عندنا المانع. خويا سفيان. كنا داخلين صورونا، كنا خارجين انا تصويرنا مخطوطة هنايا مع porte-clés. المهم الخوت غنودعو شلالات الكار اولا فوينتي ديال الكار، وغنمشيو ان شاء الله لبينيدور. نمشيو نزورو بينيدور حتى هي نشوفوها لاول مرة. ايوا تجربه واعرة صراحة، الله واعرة تستحق الزيارة. وتخيل معايا اخي احمد تكون ساكن هنا. كون ساكن هنايا نحماق انا. كل صباح تفيق على هذا المنظر هذا هنايا. واحد النهار يومين في سيمانه. الشيط ديالك هنايا وعندك موطور ديال 4 الروايد. Finito. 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 1 hour later. ايوا المهم حنا دابا وصلنا لبينيدور، اول مرة غنجي ليها، كنت كنشوفها غير في التصاور. قال لك اسيدي نيويورك ديال اوروبا. ما بان ليا نيويورك، ما بان ليا والو، الله اعلم. ايوا نضربوا فيها طويره ونمشيو نتصوروا في واحد البلاصة اللي معروفة، تيراسا ميديتيرانيا. يا سلام يا سلام على هذا المنظر، ال vue ال panoramique حيرنا عظيم. خويا عرفتي على النيش، قول لي علاش النيش؟ يا اش كاين تمايا؟ كاين تما خويا. شد على اسفي اخويا. Direction اسفي. داك المثل ديال وجهك قاسح، هو فينا هو خوتي وجهك قاسح. الله يلا وجهك قاسح اخويا. خوت ضروري الا جيتي لبينيدور ضروري تجي لهاد البحر هذا الزوين هذا، في هاد الماء هذا. شوفوا الماء خوتي، شوف شوف تحت كيبان، ولكن الواعره هي غنهودو غنشوفوا الحوت. شوفوا معايا الحوت، خليكم مع هاد المناظر، قلبوا على الحوت الخوت. تحياتي لكم، نتمنى يعجبكم الفيديو. تحية سي محمد قسطاني، تحية الناس، تحية الجمهور، subscribe. تحية الناس. اسفل. 07 خويا الزين، تحية ليك. ناس برشيد. ديك اخاي برشيد، يا برشيد ولاد حريز. خوتي تحياتي ليكم، تشوفوا في شي فيديو اخر.